من الناس اللي كيخبي المعاناة والمشاكل والقلق والاكتئاب وداك الشيء كامل السلبي في الدواخل ديالو وما كتحاولش انك تفرغه، فربما سوف تصاب باضطراب نفسي ما. طريقه كيفاش انك خصك تخرج دوك المعاناة ودوك المشاكل اللي عندك في الدواخل ديالك، خصك تخرجهم بالطريقة الصحيحة. كاين اللي كيجي كيبقى يشكي على الناس، nobody cares، nobody cares، حتى واحد ما مسوق عليك، ما تبقاش تشكي على الناس. اول حاجة خصك تخرج من عند الله عز وجل، تخرج في l'entraînement، تخرج في الخدمة، تخرج شي حاجة اللي غتخليك انك تحس براسك سوي. كيف ما نظرية ديال سيغموند فرويد ديال الوعي واللاوعي، كيقول لك بان الوعي هو مصدر الغرائز والشهوات المكبوته في الدواخل ديال الانسان. الا كانت عندك الغرائز والشهوات مكبوته في الدواخل ديالك وما فرغتيهمش، غتصاب اضطراب من نوع من الاضطرابات النفسية. appartement ديال سي شفيق هي اشهر appartement كاين في المغرب كامل. الا بغيتي المشروع ديالك يولي اشهر مشروع كاين في المغرب كامل، تواصل معنا، حنا كنديروا ال marketing وغنخليوك تزيد بزاف ديال المبيعات في المشروع ديالك. ها هو الرقم.